لكل ليل فجر ولكل هم حرج فأعلم علما يقينا يفوت هذا الجثام مسكينا فستعود البسمة إلى وجه أميمتي حقا فسيعود أبي إلى وظيفتي حلاقا وأخي الصغير سيمكنه التجول مع الكلب دون أي خوف من حذر التجول. لكل ليل فجر ولكل هم خرج فأعلم علما يقينا يفوت هذا الجثام مسكينا فيتمكن جاري حمدي من وصول إلى البنك لدفع فاتورة المسكن أما أنا فيمكنني من جديد تدريب الوثب الطويل مع زميل. لكل ليل فجر ولكل هم خارج فأعلم علما يقينا يفوت هذا الجثام مسكينا فتخلع أختي عن وجهها الجميل كمامه تحية لنا بكثرة القبلات فستعود الطيور من كل أسراب إلى ساحة السبيل في مدينة سرى. لكل ليل فجر ولكل هم خرج فأعلم علما يقينا يفوت هذا الجثام مسكينا سيرتفع صوت طائرة في السماء سيهتز القتار على المسار ألوه بيدي منقبض الصدر حينما أودي صديقي إلى جهة الغرب. لكل ليل فجر ولكل هم خرج فأعلم علما يقينا يفوت هذا الجثام مسكينا ستصبح منا قريبا من جديد بون وفينا وباريس ولندن وأسأل نفسي الآن وأنا باك هل صديقي المهاجر السوري يعثر بيتا لمنزله هناك؟